السلام عليكم البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف درتو؟ كيف بقيتو؟ جبت لكم هذا النهار وصفات جديده، ديسير كيجي بحال بالفلون، كيجي ديسير وفلون في نفس الوقت، وكيتقدم هكا في ان شاء الله في رمضان في السحور، ولا هكا عندك عراضه وكديريه مع كتقطعي الفروي ولا تحطي الديسير وتحطي داك الديسير معاه داك الديسير د الفلون. انا غادي نبدا لكم كيدار بالفواكه، احتاجوا الفواكه اللي موجوده خدموا بها. انا عندي هنا شويه الكيوي، شويه البنان، التفاح والفريز، وما تقيدوش بهاد الفواكه اللي كاينه ديروها. تقدروا ديروا التفاح والبنان، تقدروا ديروا التفاح والفريز والبنان والافوكا، ولا اللي بغيتو ديروه، النقاص المهم اللي يعجبكم ديروه. كنحتاج الفواكه القياس نتاع المول، انا غندير في هذا المول هذا، غادي ندير هذا القياس. ونحتاج يطرو ديال الحليب، جوج شاصيات ديال الفلون غير هذوك ديال الدرهمه البنات، وعندي الفاني اختياري بغيتو ديروه، وعندي السكر ثاني على حسب الذوق ديال الفلون كي كتبغيوه، واش حلو ولا. انا هنا اكتفيت غير ب3 المعالق. المهم غادي نبدا نقي الديسير، غنوجدو الديسير هو الاول نقطعوه ونقادوه في المول، نحطوه عشوائي زعما ماشي شي حاجه جديده ولا شي حاجه عادي. نقطع هاد الفواكه كلها، غنقيها كلها ونطلقها. دابا البنات هانتوما راني قطعت الديسير غير هكا، تقطعوا غير مربعات، قطعت التفاح والبنان والفريز والكيوي. دابا غادي نشد المول، قلت لكم البنات غير عشوائي هادشي تحطوه، ماشي ندير الكيوي هكا، ندير شويه ديال الفريز باش يجي مزوق، المول يجي مزوق وصافي. ندير شويه ديال التفاح، كندخلوه هكا باش يجي مزوق. من نقلبوا المول يجي دوك الالوان فيها الاحمر والخضر. ندير شويه ديال البنان، صافي بقى غاديه هكا. دابا هادو غنخلطهم كلهم، القاعده ديال المول راني قاديتها. دابا غنخلط هادشي كله وغنديرو في المول. هانتوما كيجي زوين البنات، حيت الديسير ما كناكلوش في رمضان بزاف هكا، راه غادي يتكال. كاين اللي كيدير هكا بسكوي من الفوق، من فوق هاد الديسير، باش كتكون كقاعده ديال المول. ملي كنقلبوه هو اللي كيكون من التحت، ولكن انا ما غاديش نديرو، غنكتفي غير بالديسير صافي. وغادي نوجد الحليب، ندير كاسرونه وغادي نخوي فيها الحليب، لترو ديال الحليب البنات. وغندير 2 شاصيات ديال داك الفلون، غير هذاك اللي بدرهم عادي اقتصادي، زعما ما بغيتش ندير لكم شي حاجه
فيها الكريمه. وهذا بغيت نديرو اقتصادي، 3 المعالق ديال السكر. نتوما ديروا السكر على حسب الذوق ديالكم. ندير شويه ديال الفلون، عفوا شويه ديال الفاني، غير راس معلقه صغيره، حيت هذا راه مجهد صافي. وغادي نخلطو، نديرو عادي فلو عادي، نخلطو مزيان ونديرو فوق البوطه حتى يغلى، وغادي نتلاقاو ان شاء الله. هانتوما البنات الحليب راه فاض تيغلى، وغادي نخويه على الفلون عادي هكذا. فوق الديسير كامل حتى يتغطى لنا الديسير، حيت انا عمرت الديسير درت بزاف. مره دخلوه هكا، هاد المعلقه هكا باش دير لنا الفراغات فين نزيدو نخويو الحليب بحال هكا. صافي بحال هكذا. باش يدخلنا الحليب في كل بلاصه في الديسير بحال هكذا. صافي ونخليه تيبرد مزيان البنات، وغادي ندخلو للثلاجه ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم الاخير. هانتوما البنات الشكل ديالها الاخير كيفاش كتجي زوينه. سمحوا لي راه مشالي داك المقطع اللي قلبت فيه وزوقتها والله الا مشى. سمحوا لي. دابا ها كيفاش كتجي، راه بسهوله كتزول. هانتوما ها المول. صحابني كنصور، هو موقفه التصوير وانا صحابني كنصور. كتجي بحال هكا ديسير خفيف وسهله، كتجي هكا للسحور ولا الفطور هكا، كتجي زوينه. نتمنى تجربوها لعائلاتكم. كتقطعوا معها الفروي هكذا. بنادم يبدل، ماشي كل مره يبقى يدير غير الفلو عادي. يقدر يديروا بنادم بالديسير ويديروا ها كيفاش كيجي. كتجي كلها فروه البنات. كنتمنى تجربوها وتبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم. وفيديو واحد اخر ان شاء الله جديد، وان شاء الله ديما الجديد معايا ان شاء الله باذن الله. بارطاجيو وديروا لايك.